على هادشي. السلام، انا وداد، الناس اللي ما كيعرفونيش. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي تشوفوا، ماشي غادي تشوفوا، راكم شفتوا في ال miniature، my story time مع، بنقول لكم ابا ولكن لا، مع ولا باك يا ولا مجي عندي الباك. المهم، في هذا الفيديو خليته لكم تقريبا حتى المهم دابا راه بقات 10 ايام في شهر 8، مورا تبدا المدرسه. خليتو باش الناس اللي غادي يتفرجوا فيه يدخلوا عارفين وفاهمين، فهمتوا كيفاش غادي يبداو سميتو، واش يراجعوا من الاول، واش ما يراجعوش من الاول. المهم تعرفوا كلشي ان شاء الله. ودرت هاد ال notebook هنايا، agenda، notebook، رانو هنا درت فيه كاع داكشي اللي غادي نطرقوا ليه في الفيديو، وغادي تشوفوه اصلا في التقسيم ديال الفيديو. انه المهم غادي نمشيو، غنبداو ب نقدم لكم راسي، حيت بزاف ديال الناس يكونوا ما كيعرفونيش by the way، وكيفاش استعديت للدراسة في الاول وكذا وداك الشيء، والدوره الاولى والتاثير ديال المحيط وتتتا، والدوره الثانية وكيفاش وجدت الجهوي. والجهوي مهم، وال story time ديال الجهوي بوحدها غادي ندير عليها فيديو اخر، فهمتوا؟ باش فهمتوا تشوفوا نتوما story time ديال الجهوي وكيفاش دخلوا ولا باك. المهم دخلوا العام ديال ولا باك تكونوا واجدين، فهمتوا؟ المهم فاصل ونواصل باش نبداو في التقديم ديال راسي، واخا هادشي ما عنده فاش يفيدكم ولكن يا المهم ما عرفتش ما نبغي ندير لكم، ما تخلعوش. هادي غير انا، هذا جاني كبير بزاف، وهذا كيدير واحد اللون احمر زوين، وهذا اللي كدير لكم قبيلة هو اللي نبقى دايرة. المهم غنقدم لكم راسي by the way. انا وداد، والعمر ما عندكم ديروا به. وكما شفتوا، ويلي كنعاود داكشي ديال الاول. وكما شفتوا غادي نعاود لكم story time ديالي مع اولى باك. العام الفايت كان عندي اولى باك، العام الجاي عندي الباك، وغادي تشوفوا يا. واللي ما عرفش المحتوى ديالي، المحتوى ديالي vlogs والقرايه، lifestyle وداك الشيء. دخلوا شوفوا ال compte، المهم شوفوا الريلات ودخلوا my account بجوجهم، تيك توك، يوتيوب. ويوتيوب ما تنساوش ديروا like و subscribe. yeah هذا هو التقديم. يلا دابا غادي تشوفوا سيدي كيفاش بدينا القراية. كيما شفتوا دابا غادي فهمتي غادي نفعلوا رسميا داكشي يكون رسمي كيفاش بديت انا القراية. مهم باش فهمتوا زعما في العام فايت فاش كتبدا القراية كل الناس متحمسين ومستعدين نفسيا جسديا كلشي مزيان. العام فايت انا by the way الصيف دوزتو كاملو في البلاد تقريبا في اسفي، اللي كيعرفوا انا عبديه وعيقت من هديه ياكو. المهم انا عبديه ودوزت العام فايت الصيف كامل في عبده، عبده وعبده زراحي الكبده. صافي دوزت الصيف كامل، جيت تبقى يمكن ما بقاش بزاف، جيت تقريبا في شهر 8، وعاوتاني في شهر 8 مشينا للعرس العبده عاوتاني في الاخر ديال شهر 8، فهمتوا؟ كان الصيف صراحة زوين شوية حيتاش تبحرنا مرة واحدة، والصيف كامل داز في القحولات. المهم هذا ماشي الموضوع ديالنا. يا بدينا القراية سيادي، بديت القراية كنت صراحة بدات عادية. المهم ما بديتش متحمسة وما بديتش سميتو، و en plus de ça كانوا شي مشاكل في العائلة وداكشي كان يا المهم صافي كان داكشي زوين. بديت ما متحمسة، متحمسة ما متحمساش كاع، كذبش عليكم ما كنتش متحمسة حيتاش ولا باك you know. صافي دخلنا شرينا الكتوبه والادوات وداكشي كان زوين. بدات القراية سيدي، بدينا. المهم فاش دابا كتكون واحد الوقت ما كيكونوش كيحضروا فيها الناس، كنت انا كنحضر فيها وندمت الصراحة علاش حضرت فيها. ولكن المهم كانوا كيجيو عندنا الاساتذة اللي قراونا العام اللي فات، كانوا يقولوا لنا عندكم ولا باك. صافي كنت كنحضر في هذوك الايام الاولى. و by the way كنت فاش بنت قيد كان داكشي كان شوية معصب شوية، داك التقييد اللي تقيدت انا كانت معصبة شوية، ما فهمت كيفاش نفهم لكم. المهم. صافي تقيدت، بدينا انا كنت كندخل في الايام الاولى، ما كانش عليا ندخل صراحه. في الايام الاولى ما كانوا كيقيدوا لا غياب وما كنا كندير والو، و نقدر نقول لكم حتى نتوما ما تدخلوش ولكن ما تبعوش هضرتي، I don't know. المهم صافي دازو دوك الايام وبدينا في القرايه. يعني دابا غندوزو للدورة الاولى، semester 1، second season، yeah. دابا غادي تشوفوا الدوره، ماشي second، first season، first season، yeah. دابا غادي تشوفوا ال first season كيفاش داز. ايوا سيدي، ال first season ما كانش شي حاجه، زعما ما نكذبش عليكم، انا نفسيا، ماشي نفسيا، حتى عقليا، mentalement، داكشي ما كنتش كاع دايرة في بالي الجهوي، ما كنتش دايرة في بالي كاع الجهوي. انا كنت داخله بحال كنقرا في ال cinquième، الدورة الاولى كنقول لكم بحال كانت عندي بحال ال cinquième. راه الناس اللي شافوا ال reel، كنت حاطه واحد ال reel فيه story time مختصره على العام ديال اولى باك، yeah، وكنت قلت لكم بلي راه الدورة الاولى تقريبا بحال ما كانتش، انا كنت فيها ما كانش عندي الجهوي، yeah. وكانوا النقط ديالي كارثيه، مش كارثية ولكن المهم كارثيه، تقدروا تقولوا كارثيه، وش نقطة مزيانه المهم سبقت لكم الاحداث. المهم الدورة الاولى هي كيكون فيها رمضان، لا، الدورة الاولى. المهم الدورة الاولى كنا خرجنا بزاف ديال الخرجات، شحال من حاجه. المهم كان الدورة الاولى زوينه، ماشي في المدرسه، مع الدار وداكشي. كان الدورة الاولى زوينه، ما كانش فيها حس القرايه، ما كانش فيها حس الجهوي. انا عقليا، جسديا، نفسيا كنت مزيانه، peace. بحال كاين واحد سميتو كيديروا في داك، المهم كيكون زعما راه السلام الداخلي. كنت زعما ما كنتش مدياها في الجهوي، وكنت ما نكذبش عليكم كنت ما مدياش فيه، ولكن كنت بعض المرات كنجي كندير تلخيصات للتربية الاسلاميه، وفي الاخر التربية الاسلامية مش فيها شي نقطة واعره. المهم نجيب الهضرة تجيبكم. صافي ما كنتش واجدة كاع نفسيا. صافي كنت بعض المرات كندير، ما كنت مهتمة نفسيا زعما الجهوي داكشي والدوره الثانية وطا. صافي كنت كنلخص بعض المرات، كنت بعض المرات كنجي للدار كنلخص بعض المرات الاسلاميات والاجتماعيات. المشكل المهم ياكو الاسلاميات كنت عاطيها اهم. درت ليها تلخيص، جوج تلاخيص، وحبست حتى الدورة الثانيه، yeah. صافي والدوره وصافي وهداك. والاجتماعيات صراحة كنت كنحفظ غير الفروض، وصراحة اخيب حاجة هو ديك فاش كتحفظي وما كتجيبيش، كتجيبي نقطة اللي ماشي ديال الحفاظه. واكثر عام كتوقع لي، اكثر عام وقعت لي فيه الحاجه، شوفي فاش كندير بحال هكا كيبان lighting زوين. المهم اكثر عام وقعت لي الحاجة ديال انك كتحفظي بزاف وما كتجيبيش بزاف هو هذا العام، هو العام ديال اولى باك. كنحفظ يعني خصوصا في الاجتماعيات، وفي الاسلاميات صراحة كنت كنجيب فيها غير les notes الواعرين. المهم واسلاميات، français، تخيلوا français ما كنت كنراجعها، français في الدور الاولى ما كنت كنراجعها، وكنت كنجيب فيها نقاط عاديين صراحه. كان عندي انا مشكل عويص في ال production écrite، ومهم كنت كنكتب كنعاود الهضرة بزاف، فهمتوا؟ كنكتب وكنعاود الهضرة بزاف، داكشي مخلبط مزخبط مرخبط مطخبط، والنقطة صراحة مرضية تاع الجهوي مرضيه. المهم باقي الضو بدا كينقص، الضو بدا كينقص. المهم حيت راه كيديشارجا دغيا هادشي، بدا كينقص بزاف الخوت. هنكملو ماشي مشكل، اصلا داير حتى الميكرو، ماشي الميكرو، التليفون يتشارجا باش يكون داكشي مزيان. غادي غنحطها حتى هي في ال charge، كلشي مديشارجي. هذا ديشارجا، التليفون اللي كنت باغا ندير به ميكرو حتى هو مديشارجي فيه 0، هذا دابا 13. yes خوتي، انا فيا ال ADHD، ميمكنش كنهضر في هاد الحاجة كنشوف الفيديو ديالي كنهضر في هاد الحاجة كنولي في هاد الحاجه، I don't know what the fuck. المهم الضو بدا كينقص بزاف الخوت. المهم كما قلت لكم الدورة الاولى ما كنتش مهتمة بشي حاجة سميتها اولى باك، ما كنتش مهتمة باولى باك، ما كنتش مهتمة بالجهوي والو. المهم كنت كنحفظ ال maths، français، ال physique. المهم داكشي كان زوين بحال كنقرا في ال cinquième. تبدلت الاضاءه، نقص بزاف. المهم غادي ندير واحد ال pause خفيفه، كنضحك معكم. المهم صافي وداز الدورة الاولى زوينه. ندوزو دابا للدورة الثانيه، second season. semestre 2. زعما راني كنعرف اللغات وداكشي، ما كنعرف حتى حاجه. المهم غندوزو دابا second season. كما قلت لكم، الدورة الثانية صراحة هي فاش بدات ترعيده. المهم جا رمضان، شفنا النقاط بعدا، وكانت نقطة ما متعودش عليها انا. بزاف ديال الناس اللي قراو معايا كانوا مثلا كنتي كتجيب مثلا 17 غتجيب 16، كنتي كتجيب 16 غتجيب 15، كنتي تجيب 15 غتجيب 14، كنتي كتجيب 14 غتجيب 13. هادشي غير داكشي اللي شفت، فهمتوا؟ ما كنقولش لكم بلي راه نتوما ولا داكشي اللي شفت، انه بزاف ديال الناس وقع لهم بحال هكا. ناري guys، الضو كيمشي، الضو كيمشي. يلا تسناو نديرو charge. المهم كما قلت لكم، دابا غادي نهضروا على الدورة الثانية والمحيط وداكشي، التاثير ديال المحيط وداكشي حتى هو غنهضروا عليه. yeah، المهم دابا توليو تسمعوني هنايا better، اصلا احسن. المهم كما قلت لكم، الدورة الثانية انا عاد بدا معايا الصهد ديال الجهوي، عاد بديت كنفكر شوية الجهوي وشنو تابعني وطاطا وداكشي. المهم مورا ما كمل رمضان، لا دخل رمضان، انا دابا نهضر لكم على رمضان. رمضان ما قربتش، ما هزيت حتى كتاب، حتى دفتر، حتى حاجه. كنت كنحفظ غير الفروض. yeah، كنت كنحفظ غير الفروض وصافي وداك الشيء. في سميتو فات رمضان صافي، عاد غادي نبدا، حتى ديك الساعة تكون بقات 60 يوم، ما عقلتش 60 يوم ولا ما عقلتش. المهم انا فاش بقات 60 يوم عاد شويه، عاد بديت شوية وصافي. المهم كما قلت لكم، الدورة الثانية عديت، ماشي الدورة الثانيه، 60 يوم اللي بقات. فاش بقات سيدي 60 يوم بديت المراجعة ديال بصح، فتقريبا دروس الاسلاميات كاملين حفظتهم كاملين، كنقول لكم كلشي حفظتهم من غير القران. كان عندي فيه واحد المشكل، المهم ماشي مشكل، كنت مشكل ديال انني حافظه ولكن ما ضبطتهاش مزيان، فهمتي؟ صافي تقريبا دروس ديال الاسلاميات كاملين، والاجتماعيات كنت حافظه فيها غير شي جوج ثلاثة دروس فاش كانت باقي 60 يوم. كنهضر لكم فاش كانت باقي 60 يوم. صافي كنت حافظه شوية في سميتها في الاجتماعيات، وكنت حافظه الاسلاميات كامل. درت الاسلاميات، باش ما نكذبش عليكم، ما غتجي الناس اللي عندهم ما بقاتش فاش عندك اسلاميات ساهله فيها الحفاظه، حيت فيها داكشي ساهل، vraiment ساهل. وعندي بزاف ديال التلاخيص، الا كنتو بغيتوهم وداكشي نقدر نحطهم في ال compte ديالي في انستغرام في stories، وغادي نحط لكم واحد ال highlight ديال الاسلاميات ولا باقي الاسلاميات، المهم التربية الاسلامية زعما. المهم صافي، وعاد بداو كيطلعوا لي انا دوك الفيديو ديال انه انا اصلا كنت عارفه انه الى جبتي نقطة طالعه في سميتها، الا نشوف واش خدام. المهم الا كنتي جايب نقطة طالعه في français غتطلع لك النقطة مزيان، وداكشي اللي وقع اصلا. المهم نكمل لكم باش story time ديال، ماشي story time، المهم النهار ديال الجهوي هذاك خاصو يكون بوحدو، حيت هذاك النهار ما يمكنش تنسى ليا. ولكن المهم والنقطة تاع الجهوي هي تكون في سميتو في story time ديال الجهوي، غندير لكم فيديو. المهم اللي يشوفوا الفيديو في هاد الايام ما غاديش نحطو، المهم غادي نديرو شي نهار ونحطو. المهم قبل المدرسة صافي سيدي، قلت لكم français، عاد بداو كيطلعوا لي دوك الفيديو ديال انه الا français غطلع لك النقطة ولا غتهبطها لك، وحده بجوج وداكشي نيت. ما عرفتش علاش كنحس بحال كيتبدلوا. المهم صافي، يا غطلع لك النقطة يا غتهبطها لك، وداكشي نيت اللي وقع اصلا. المهم هنايا بديت كنركز على سميتها، بديت كنركز على ال français بزاف. 25 يوم، دابا نبداو نهضروا على فاش بقات 25 يوم. في 25 يوم عطيت ال français كاع جات، تقريبا ما كنتش فاهمه والو، لا في La Boîte à merveilles، لا في اونتيغون، لا في Le dernier jour d'un condamné. Le dernier jour d'un condamné، بديت ب Le dernier jour d'un condamné، هي اللي باش بديت بها. المهم في سميتو غتسمعوا الهضرة ديالي من العتمه، المهم حيتاش مريضه وداكشي طاطا. المهم بلا ما نبقى نفهم كتبقى تطفى ليا l'écran. المهم قلت لكم وصافي، بقيت عطيتها جيت هذيك 25 يوم، عرفت كاع les romans. بديت ب Le dernier jour حيتاش اصلا كنا فيها وكان يكون عندنا فيها امتحان، وجبت النقطة اللي واعره، حيتاش النقطة واعرة في الفرض الاخر، فهمتوا؟ على حسب انني عطيت جيت في Le dernier jour d'un condamné وصافي سيدي. المهم بقيت كنهضر بهذه الطريقه. المهم صافي، قلت لكم بقيت 25 يوم وبقيت عاطيه غير ال français. فاش جيت نشوف لقيت بان حتى العربية عندي فيها مشكل، حيت العربية ما كنتش مقربة ليها نهائيا، ما كنتش عاطيها كاع اهميه. صافي، وتا هي تقدر طيح النقطة وتقدر تهبطها، وهذا الشيء اللي وقع. قلت لكم تتشوفوا les noms ديال الجهوي في الفيديو ديال الجهوي. صافي، عطيتها حتى هي شوية د الوقت، بقيت كنراجعها بزاف، ماشي بزاف، غير شويه. صراحة ما عطيتهاش ديك الاهمية بحال اللي عطيت الفرنسي. صافي، وفاش بقى ما بقى والو، في الايام الاخيره، نقولوا كاع بقات 10 ايام، كنت كنحسب راسي ضابطه اموري، كلشي مزيان، راني غنمشي غنجيب شي نقطة واو واو. ياكو قلت لكم كنت حاسه براسي ضابطه اموري. ايوا دابا غادي نبداو لكم في العيد. الناس اللي عارفين ان هذا العام الناس ديال الجهوي دوزو مورا العيد، وهذه اخيب حاجة صراحه، خايبه، ما مزياناش. خاص يكون قبل العيد، حيتاش العيد كنبغيو نفرحوا فيه. داكشي صراحة انا فرحت فيه، حيت قلت لكم انا ما عطياش، ما كنتش دايرة الامور بجديه، وخصني هذا العام الباك خصني نعطي الامور الجدية ديالها، فهمتوا؟ خصني نكون جدية شويه. المهم صافي، بقيت قلت لكم مورا العيد بقيت كندير غير امتحانات. اصلا قبل العيد كنت كندير امتحانات، ولكن المهم مورا العيد بزاف كنت كندير غير امتحانات. ايوا صافي، بقيت كندير امتحانات وكاع، وكنت كنحسب راسي ما عندي حتى مشكل، من غير كانت عندي اجتماعيات ما حفظتش يمكن شي ثلاثة دروس، جوج دروس، I don't know. المهم كان عندي فيها مشكل. وفي القران سورة يوسف، هادشي علاش خاصكم تحفظوا سورة يوسف. كاين اللي يقول لك غتنسى لك، بصح غتنسى لك، ولكن على الاقل ما غاديش يوقع لك كما وقع لي انا. مشات لي تقريبا كامله، ولكن صوفيت راسي يا حيتاش داكشي اللي عطاونا كان ساهل تعرفوا. وصافي، بحال نسيت صراحه، ولكن المهم بزاف ديال الحاجات اللي ساهلين غتلاقاوهم. وصافي، قلت لكم خصكم، وقلت لكم من النصيحة ديال من النصيحة لي باش غنصحكم في الفيديو انكم تحفظوا في الصيف، ماشي ضروري تحفظوا. انا حفظت في الصيف، حفظت شي حاجات، ولكن ما حفظتش القران، حفظت فيه غير شي 20 شي حاجه، 20 اولا 20 ايه. وصراحة ديك 20 ايه بقيت عاقلة عليها، باش ما نكذبش عليكم. داكشي اللي تحفظوه في الصيف غادي تعقلوا عليه، حيتاش غادي تبقاو تعاودوا، غتعقلوا عليه رساله. المهم انا ننصحكم انكم في الايام اللي بقاو، انا خصني نصح راسي حيتاش باقا كاع ما بديت les bases ديال ال maths وداكشي، خاصكم ديروا هادوك، خاصكم زعما تضبطوا القران. اهم حاجة تضبطوا غير القران، اما les romans داكشي غيتعقل لكم لا اراديا، فهمتوا؟ غتعقلوا عليه ساهل. انا دابا نقدر نقول لكم انني عاقلة على شي حاجات، عاقلة على القصة ديال هادي وهادي. والناس اللي كيحفظوا بالقصه، زعما كيحفظوا ب chapitre chapitre، كترونو، اسمح لي، ولكن غير كترونو. حيت وحده كنت كنعرفها كنت كتحفظ ب les chapitres وما جبتش النقطة اللي جبت انا français يا. المهم حيتاش انا كان عندي مسار ديالها. المهم صافي سيدي، نقول لكم سيدي سيدي او ساعة مباركة فاش تلاقينا والرمى وطلبة. المهم صافي، قلت لكم صافي، من غير القران، هذه النصيحة اللي عندي لكم هي انكم تحفظوا سورة يوسف في الصيف. ما بقاش كاع الصيف، تقريبا قرب من الصيف، بقات تقريبا 20 يوم في الصيف. في الصيف كنهضر على السمر ماشي المدرسة ولا كدا، 20 يوم اللي بقات تقريبا في السمر. المهم حفظوا هذاك الشيء اللي بقى لكم، حفظوا سميتها، هادشي الايام اللي بقاو لكم حفظوا سورة يوسف. صافي، وغنقول لكم شنو وقع ليا النهار اللي قبل سميتو، النهار اللي قبل جهاوي. ما تخيلوش داك النهار، من الصباح حتى الليل. الصباح دوزتو بالعربيه، دوزت واحد 4 السوايع ديال العربيه، وكنقول لكم كنت ناعسه بلي كنت ناعسه وكندير في العربيه. انا ناعسه وكنتفرج في واحد خونا داير الدروس كاملين. اش هادشي كندير يا ربي؟ كنت كنرون. بصراحة العربية هي فاش طيحت ليا النقطه. نعاود نقولها لكم في ال story time ديال الجهوي غادي تشوفوا كل شيء. كنحس بلي الصوت ديالي كيتسمع في شكل، ولكن المهم ياكو راه درت الميكرو، ماشي حيتاش كاين وجه كتفرج انا في التليفون، ماما كتفرج في التليفون تما، يعني غتسمع داكشي ملخبط. المهم داكشي اللي درت لكم الميكرو، ميكرو تليفون. المهم بصراحة vraiment عييت في الفيديو، ولكن المهم نكمل لكم. داك النهار دوزتو في الصباح، من الصباح حتى سميتو تقريبا 4 سوايع غير ديال العربيه. وداكشي كامل اللي بقى، كنقول لكم داكشي كامل اللي بقى من الصباح حتى الليل دوزتو كاملو français. والصراحة هي اللي نفعتني، كون ما دوزتهمش الصراحة كنت غادي ندير. وكان واحد ال prof، المهم بلا ما نذكر سميتو، ولكن غتكونوا كتعرفوه، هو اللي خصني نذكر سميتي باش نبان ما هو راه باين. المهم كان دريس، دريس.com. صافي راه حيتاش ما كنتش عاقلة على سميه. ايوا صافي، كان دار من الصباح، ماشي من الصباح، من 6 العشية حتى 12 الليل ديال ال français. والصراحة ماشي شي ما تطرقش لكل شيء، ولكن. المهم داكشي اللي دار كاين شي حاجه، كاينه شويه ماشي بزاف. وصراحة دار داز داكشي زوين، داكشي كان في المستوى. المهم كما قلت لكم صافي طرقنا لكلشي. دابا بقات اخر نقطة وهي المحيط ديالك. غنهضروا على المحيط ديالك، وان شاء الله الفيديو الجاي غادي ندير لكم story time ديال الجهوي، النهار ديال الجهوي. كنقول لكم في الصباح شنو وقع لي، حيت داكشي اللي وقع لي في الصباح راه ما يمكنش ما يمكنش. دابا غنطرقوا للمحيط ديالك. انا نقول لك الصراحه، كيكون هو كيقول لك هكا اولا كتقول ليه واش حفظت، كيقول لك لا ما حفظتش، كتقول حتى انا ما نحفظش، ما حدو باقي ما حفظتش، يعني فهمتي هو باقي ما وصلش ال niveau اللي وصلت انا في الحفاظه، يعني عادي. المهم كنقول لكم انكم ما ديوش على تسول هذا واش حفظتي ولا ما حفظتيش وداك الشيء. ما كنهضرش على النهار جهوي، كنهضر لكم على période اللي بين، المهم فاش كتحفظوا داك الشيء. ما تقولوش كاع الناس واش كتحفظوا واش ما كتحفظوش، بنادم ما سوقوش فيك. حفظتي راه حفظتي راسك، ما حفظتيش راه ما حفظتيش راسك. وهما كيدير، كاين اللي كيدير بحال هكا بالعني غير باش، كاين اللي غير باش يستريسيك، وكاين اللي غير باش انه فاش غادي تقول لي مثلا هيقول لك انا باقا ما حفظتش، غتقول باقا ما حفظتش صافي، هو يبدا يحفظ يحفظ يحفظ، وانت غادي تقول صافي باقا ما حفظتش صافي، تا انا نتماطل شوية بشوية عليا، فهمت؟ وهادشي اللي كان، I hope يكون هادشي فادكم، لان اصلا انا الفيديو دايرة غير باش يفيدكم كنصيحه لكم. عطيت بعض النصائح بحال انكم تحفظوا في الصيف، وبحال انكم ما ديوهاش في هضره الناس وداكشي. و that's it. انا موالفه كندير les vlogs، واول مرة زعما نبقى نهضر بزاف في الكاميرا، عييت vraiment وصافي. دابا غادي نقول لكم ما بقى لي ما نقول لكم صراحه، غادي نقول لكم غير ديروا like و subscribe، وديروا ضروري subscribe حيتاش باقا الفيديو subscribe، حيتاش حسيت بها ما سمعت مزيان، حيتاش الفيديو اللي جاي على الجهوي، نهار ديال الجهوي شنو وقع ليا، وما نبغيش نتوما طيحوا في داكشي اللي طحت فيه انا نهار الجهوي، يا ربي السلامه. وصافي that's it. I hope نكون فدتكم بزاف، yeah، و ما تنساوش like و subscribe، ونشوفوا فيديو اخر. bye.